سحس سحس يا رايق. انا عايز منك خدمه كده صغيره. امرني. عاوزك تكتب لي مظلمه للباشا المأمور. انت اتجننت يا فاروق؟ مظلمه ايه؟ انت خلاص كلها اسبوعين وهتبقى رجلك على الاسفلت براءه. يا صلاه النبي، واكمل علاجي فين؟ يا دي افهم، انا عايزك تكتب لي مظلمه وطلب ان هم ما يخرجونيش من هنا غير لما اعمل عمليه الصمام التاني. عشنا وشوفنا، انا اول مره اشوف مسجون عايز يمد سجنه بايده. ولو ما قصرتش وكتبت لي الطلب همد ايدي عليك وهجدد مدتي بدراعي. انت اتجننت يا فاروق؟ ايه اللي بتقوله ده؟ يا جدع انا ابقى اتجننت لو سبت الشغل الحلال اللي هنا والقرشين اللي فاتحين البيت وعلاج ابو بلاش، وهطلع من هنا هتتفتح في وش سكك الحرام من تاني. جدع افهم، انا هنا يا ابني ملكت صحتي واتعالجت وكسبت صنعة وبقيت فاتح بيتي بعرق في مزارع السجن. وبعدين انت بترغي ليه؟ ما تكتب لي الطلب وتعدي يومك. حاضر عينيا. الله. ايديك غاوية خدمة الزرع. ومين ما يغواش الطين والخضرة مولانا؟ يشفيش النفس غير طلة لزرعاية قايمة تسبح ربها. تضحكش عليا وقول لي عينيك مغربة ليه النهاردة؟ قلبي وكيلني، قلبي وكيلني على الحريم اللي معها شراه جلدي. حول ولا قوة إلا بالله، ربك مع المنكسرين جابر. الأخ بيكره أخوه، والواد عاوز يورث أبوه، والأب يقول لعياله اللي سبته راح تسيبوه. البني آدم جواه شجرة الخير وشجرة الشر، والشجرة اللي بيرويها هي اللي بتطرح بس. كلامك صح يا مولانا، بس احنا جينا الدنيا دي ليه؟ هي متاهة كنا ولا ايه؟ جينا نبني ونزرع ونعمر، وكل واحد ياخد دوره في عمارها او في خرابها، ويتم مكتوبه ويرحل. اهي مكتوبه دي هي المخوفاني، صفحتي ملانة يا مولانا، وشلتي تقيلة قوي. ما تقلقش يا ابني، الحسنات يذهبن السيئات يا رب، والعبرة بالخواتيم يا رب. استغفر ربك، استغفر ربك، ما فيش غيره. أيوه. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. حياتي النبع مولانا تدعي لي عشان انت راجل طاهر، لكن انا من يوم ما رجلي دبت الحته شفتكش بتعمل حاجه حرام. انت راجل طاهر، اذا لم تجد ذنبا تستغفر الله منه، فاستغفر الله من احساسك انك بلا ذنب. يا الله يا رب، استغفر الله العظيم. انا طاهر في المظاهر، اما البواطن فانا زيك بني آدم بيغلط ويقصر، بس في ستر من المنان، ولو اترفع الستر ده من الدنيا هتشوف الناس على حقيقتها. اللهم لا ترفع سترك عنا، اللهم لا ترفع سترك عنا، اللهم لا ترفع سترك عنا، اللهم لا ترفع سترك عنا. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم.